بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ما شاء الله جزاكم الله. نعرہ تکبیر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله شيخ ما شاء الله ما شاء الله في عمرك في سعودك. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.